عسلامة بناتات. اليوم جبت لكم فيديو اللي هو الكريب على طريقتي انا. فما برشا طرق تنجموا تعملوهم، اما انا اخترت الطريقه هذه سي بلو فاسيل بور موا. دونك الكريب مقاديرها سهلين برشا وتعملوهم في اي وقت، وحاجه بنينه برشا وسهله للسهريه. تابعوا معايا المقادير حتى الاخر، واللي مازال ما اشتركش يشترك ويحط لي ابوني ولايك ويكتب لي في التعليقات، وميرسي بوكو. المقادير لهنا عنا حليب، نص لتر حليب، عنا لهنا فارينة، عنا لهنا طاسة سكر، عنا واحدة سكر فاني، كعبتين عظم، عنا زبدة باش نذوبوها في وسط الكريب، وشوية رشة صغيرة ملح. هنا في بول فارغة نحطو الفارينة متاعنا على مرحلتين ونرميو فوقها السكر فاني ونحركو، نحطو شوية ملح ونكسرو كعبتين العظم، نركضو بالكدا نزيدو الحليب. عندكم كيما هذوما تنجمو تستعملوهم. دونك نحطو لهنا السكر في المرحلة هذه ونحركو بالكدا ونزيدو الحليب شوية شوية. المهم يلزمكم تكونوا الفارينة مغربلينها بالكدا قبل ما تستعملوها. وكان عندكم باتور الكتريك تنجموا تستعملوها كيف انا ما حبيتش نستعملها. لهنا زدت الزبده وتوا سخنا القلايه متاعنا، دهنت شويه زبده باش ما تلصقليش، وحطينا توا المغرفه الاولى متاع الكريب متاع الخليط. دونك باش نستناها حتى اللي تطيب تحمر من اللوطه، وبعد نقلبها بالشيره الاخرى. مع كسالة مالا مفيها حتى شي، وفي ساعة ما تطيب ومتاع سهرية متاع عشوية متاع قعايدة متاع خارجة البقعة تعملوهم وتحضروهم هكايا في حاجات وتهزوهم معاكم. كملوا لي كريب الكلكم بالطريقة هذيا سهلة ما فيها حتى شي، وراهي بنينة على الاخر بالحق، وتنجموا تعملوها حتى على الطريقة المالحة. نعملها لكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. وما عليكم كان تتبعوا الوصفه والمقادير بالكدا كما قلت لكم عليهم، وشوفوا محليها كيفاش تجي. تنجموا تعملوا حتى دي كريب صغيرات، انا القلايه اللي عندي هذه ما تلصقش وكبيره، دونك حبيتهم هكايا كبار باش نعبيهم خاطر من داخل بالغله. لهنا فما كعبات باش نعملهم بالكراميل والبقيه باش دونك لهنا انا كملت الكميه الكل اللي عندي حضرتهم، وباش نعملهم بالشوكولا وبالغله من داخل. ما نقولكم توا كاين في الامان وشهيه طيبه، وان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه وتابعوها ويكتبوا لي في التعليق، وان شاء الله تجيكم بنينه كيفي انا. توا البنات نقولكم كان عملوا لي ابوني واشتراك، وباي باي.